بزايد في Alger centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم، ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فله ولا ايمان. نسيمة سعيداني ماشي مرتك؟ انا مسجل ما سمحتش. غلطة. هذه ماشي مرتك. ها هي فله، هو اللي بدا ي provoquer فيك. هذه ثاني، هذه ثاني. ناخذ لك انت راجلي. لا، راني نضربك الزجاج، والله راني نقول لك. حتى l'extrait de naissance ديالك لازم دير jugement. مهبولة اختي، واش راك تخدمي؟ مهبولة زوج كيما هذا. ال victime تاعنا وبدا يتقلق. راكي من نيتك اختي ولا سي راكي من نيتك دوكا؟ فله بالعقل، راك كبير. هذا ما سيستم عليك اختي ولا غير sérieux اختي، انا ماشي مرتك انايا. bien sûr ماشي مرتي، هذا تولي مرتي. ماشي مرتك. ايه، انا حابب نشربك الزجاج. ما كاينش الزوج هنايا، ما لا، تماني مزوج معاك انا، يا مرة ديالي. ماشي مرتك، لا jamais، لا jamais jamais ماشي مرتك. يا اختي كيفاش انا ندير من هكذا؟ ايه كيفاش؟ قانونيا راكي مرتو اختي. ديالها كيف كيف؟ كيف كيف؟ اخبر عليا شوفي. دير عليه. ما تبكيش يا فله، ما تبكيش. فله قلقت ال victime، بصح هذا ما ضربهاش، شنشفها. جاية تهضرش معايا، ما تهضرش معايا. اي صح، ما تهضرش معايا. انت كي نحب نديك ما نديك. تدينيش. خلعيني بزين ديالك نديك. نضربك بيك بالغاشي كاع اللي راهو هنايا، اللي راهم يخدموا ندير كلش. اسمح لي يا عمو، اسمح لي، كبير عليا بزاف في نفسي، وانا زايدة 98، شحال بيناتنا؟ ولا ربي يكتب لي ولدك ما نديكش. ما تدينيش؟ ها؟ نديك. انا عندي الحمد لله. ودراهم كاين في الارض وخطوكم. شوف مليح، تزوج مع سعيداني نسيمة يوم 1/2 من الجزائر الوسطى. هنا هذه قطعات قطع فيهم خويا سوقا غاية هذه ولا نقطع ولا نقطع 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 حتى الغدوه. لا ما تخديش. لا ربي حلم علينا ربع باش نديك. تمثليني دوكا، تمثليني دوكا، تغلط بيا. جوز نقبل بها ولا ندير بها. ما فيش ما تشكون. لا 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 لا. راني بلد شوفي ما كنت ما صار حتى واحد، كنت نبدا نضرب بها بيك في الغاشي. تجي بلا لا لا لا. ايه ولا خويا تديها؟ ايه، وري اللي عطاني carte d'identité، وري لي المالي ولا عطاني عليه. شوف فرماش كامل هيا تحرشوا، ما عندوش ما عندوش سيري ما عندوش. انت معايا انا راح. ديها خويا ديها. صاري يا خويا. ما عندوش مشكل يديها deuxième femme، وربي يحلل أربعة. واحد حب يضربها وواحد حب يديها، وحنا نقول لهم ما تقلقوش، c'est juste une caméra cachée. تخرج لي ورقة باللي ما ها انا مريض. صار بيكم بارك الله، الحمد لله بارك الله فيكم. مع شيخ سيف. لا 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 لا، هادو قاعدة تسمحي لي الأخت، والله غير سمحي لي، والله غير ضريتها. شوفي يدي يا الأخت، سمحي لي. كي اختي تبقى نجيبو انا ماشي مزوج، خرج لي ورقة باللي مزوج. لكن ولا عندك دراهم؟ يجبي. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وتصوموا بصحة ولا هنا ولا عقوبة لمدة إن شاء الله. حب تزوج، حب تديني. نديك normal. هذا تجي قلتي لي ولا عندك دراهم، تحبي دراهم. والمبدع عزوني نقول مرحبا بك معنا في برنامج اللي فات مات، ومرحبا بك معنا في قناة البلاد. شكرا خويا يحيى، وان شاء الله نكون باب خير ان شاء الله عليكم. ان شاء الله، ان شاء الله تكون فال خير علينا وعلى كل المشاهدين الكرام. اذا حكينا عزو وقلنا اللي فات مات، عزو في حياته، est-ce que من الناس اللي يسامح؟ est-ce que مجرد كلمة ولا المسامحة تاعو تكون من le fond تاعو؟ والله bien sûr، انا من الناس اللي كاين، كما نقولوا، في حياتي كاين ناس اللي ظلموني و à chaque fois نسامح. يعني السماح حاجة مليحه، déjà السماح هي ماهوش ضعف mais قوه. يعطيك الخير، هذه النقطه. اذا مع بعض راح نشوفوا ملخص لقصة هذا العدد. بحرقة أم تتكلم خالتي الزهرة وتعبر عن أمنيتها بأن ترى من حملته وهنا على وهن في أحشائها 9 أشهر وسهرت وتعبت بلا كلل حتى يغدو. في هذه اللحظات الضيف ديالنا راه يشوف ال VTR اللي يسرد القضية بالتفصيل، ونشوفوا est-ce que يتاثر بالحكايه. ما نسحق يدير لي والو، نسحق غير وليدي نشوفه برك، نسحق غير وليدي، هذا ما نسحق. يعني كما كنت تشوف عزو، يعني وين لحقنا وهذه الحكايه، وش فهمت منها تقريبا؟ والله ربي يهديهم برك، والله الاولاد ربي يهديهم صح. Surtout الناس اللي ما يعرفوش قيمة والديهم، امهم، باباهم، surtout الام، امك ثم امك ثم امك ثم ابوك. والله العظيم يعني كي يشوف كيما هكا عطات له باه يروح يشري ويدير وفرحان فرحان ويروح يتزوج يدير، وتروح تحوس عليها، مش باه تقول اعطيني صوارد، باه تشوف ولدها على الاخر يقولها ما يقفل على الباب. c'est vraiment c'est un criminel pour moi. تقعد الام هي ام، وتقعد الام يعني فوق كل اعتبار. يعني واحد من الناس العبد يديها من روحه، لانه القصه، لانه هذه الام كما هي ام، انت تشوف فيها امك، تشوف فيها خالتي زي. مساك بالخير. الخير وليدي. مرحبا بك. رانا هنا، ولادك هنا، راني هنا موجود معاك، يحيى راه موجود كي ولدك. اخي كنت معاك منذ السويعات الاولى، وحنا ماذا بينا ان شاء الله تكوني معنا، وايضا عزو راهو معنا ايضا. احكي لنا حكايتك خالتي الزهراء. حكايتي حكاية يا وليدي. كنت عايشه لاباس عليا، كنت بداري، بعد بدل عليا راجلي، توفى الله يرحمه. بقاو لي زعما ولادي، بقاو لي زوج دراري والطفله، كنت لاباس معاهم. وتسيي تغير الضيوف ديالنا. راني دائما نعس وقتاش وليدي يجي برك. ان شاء الله خير خالتي زهيه، ان شاء الله ما تقلقيش، وحنا ماذا بينا هنا في البرنامج هذا ان شاء الله نوصلوا الى ما هو خير، ولكن قضية شوية صعيبة شوي. عايز واش رايك في توصلنا لواحد الدرجة انه الابناء يديروا بوالديهم مثل هكا؟ احنا كل ولادك الحاجه، d'accord؟ انا ولدك عندنا، كسريش راسك خلاص. ربي يهدي الناس والله العظيم. اذا راح نتواصل مع الزملاء في القسم الخارجي انهم يدخلون عصام الى الاستوديو هكذا باش نتموا مع بعض يعني الجزء الثاني من البرنامج، ونسمعوا ايضا يعزو من الطرف الثاني. سمع، الشيء اللي يديره لها كله هي اللي حابة تطلب سماح. نعم، باش تشوف يعني هذا هو الحاجة اللي ممكن صعيبة شوي. En principe هو اللي يدير كيما كبير، يطلب سماح من مامو. لا، هي تشوف، هي يطلب سماح ويعني قلب الام. هو ما حوسش عليا، انا اللي حوست على وليدي، الكبده تاعي اللي راهي محروقة عليه. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم. هلا عصام، عصام ياك؟ الله يبارك عليك، الحمد لله، لاباس عليك عصام؟ صحتك لاباس؟ اذا عصام معك بطبيعة برنامج كفاية وبرنامج دائما للصلح. قادر يكون في الطرف الاخر يعني شخص حاب يشوفك، حاب يطلب منك السماح، شخص ممكن انت على خصام معاه. يعني شكون اللي في من راك شاك عصام انه راح يكون معنا في الطرف الاخر؟ أباك والله ملي قلت لي باللي كاين راك معرض حصه، اسمها الحصة تاعكم، اسمها الحصة هذه. صوتك برك عصام باش نسمعك. قلت لك ملي عرفتني الحصة هذه تاعكم هذه. اللي فات اللي فات ولا؟ نعم. فات اللي فات. مات اللي فات. اللي فات مات. اللي فات مات. اللي فات مات. والله قعدت تدور في راسي، قعدت نقول ما باليش شكون هذا اللي انا دوكا راني داير في بالي. شكون مثلا؟ واحد عندك مشاكل معاه؟ ايش؟ ولا حب يصالحك ولا حاب تصالحه ممكن؟ قلت بالك الزوجة ديالي، parce que انا فترت ما قبل الطلاق، شغل تزوجت كذا و صراو مشاكل، عده مشاكل، وسمعت غير كيما بلي شغل حابة تصالح معايا. لا علينا، لانه الموضوع ما يتعلقش بالزوجه تاعك. في الضفة المقابلة انسانه اكثر من الزوجة تاعك، انسانه اعطتك حياتها وشبابها وحلمت بيك ملي كنت صغير ورباتك وقراتك وتعبت عليك، وفي الاخير انت نوعا ما ممكن فرطت، ممكن اهمال منك، ممكن طيش، لانه عمرك نظن باللي واحد في عمره 34 سنة ما زمن الطيش والمراهقه هذه تكون بعيدة عليه شوي. شوف معنا شكون معك. شكون هذه عصام؟ شكون هذه اللي شفتها في l'écran، شكون؟ الام ديالي. الام، اسمع، راك متذكر بلي راهي الام تاعك. شحال عندك ما شفتهاش عصام؟ شحال عندك ما شفتهاش؟ راك تتذكر؟ عندي واحد العامين هكذاك. عندك عامين هكذاك، وعادي جدا عامين ما شفتهاش. لو كان عندي خويا دوكا في الانجليز. خويا محمد، كان تفرق بينه وبينه بزاف، وانا ملي كنت صغير تربيت محكور معاه. ونزيد الحاجة اللي شغل كيما نقولوا قطع اللي في فايده الكاس اللي دفقت الكاس. نروحها في حياتي، قالت لي غير هذه اللي ما تدخلش لداري. وكذا. ومن بعد كي سمعت بلي الطفلة هذيك تزوجت، انا تما décidé ت باش نروح من الدار هذه. وليت الخزانة ما قدرتش نخزر في يما. يلا طيب، عايز واش تقدر تقول له؟ يقول لك باللي الام تاعي فرقت بيني وبين خويا، تجي.